واش راكي؟ رمضان الجمهور تعود عليك وراح يشوفك، واش دورك؟ نقول لكم قبل مساء الخير عليكم وصحة رمضانكم، تصوموا بصحة والهنا إن شاء الله. عندي دور في رمضان في feuilleton في l'ENTV يجوز إن شاء الله، عندما تجرحنا الأيام، مع نخبة من الفنانين اللي راينا حنجوز معاهم. الدور تاعي ما نقدرش نحرق الدور نحكي لك عليه. لازم برك. لازم. واش اسمك برك؟ واش اسمي في الدور؟ عبلة. لكن ماشي امرأة مسيطرة ولا. قصة مليحة. قصة مليحة، قصة اجتماعية. 30 حلقة؟ أكيد 30 حلقة إن شاء الله. كون رايحين تشوفونا في رمضان، من الحلقة الأولى حتى الحلقة 30 إن شاء الله ينال إعجابكم هاد العمل، ونكونوا عند حسن ظن المشاهد. عندك غير هذا العمل؟ عندي غير هذا العمل، هذا العام وياه.